يلا شيء اكيد طبعا هذا المايك الاساسي سحاب الحمص بنداء 813 7 مصداع حمص العادية، وينطب لكم طبة قوية على كس اخته الاخو القحبة حمال الدير ابن السرسرية. وتعالوا لك اخو القحبة اخو المعاني والله اللي ضرب عير بخواتينك على بزاز اختك اخو بكارية. ولك تعالوا لك حماد الدير وبيك لديك اختك نيك هني لشخلك على اختك الديري لديك اختك طعمية مهلبي لديك اختك وعطيه المي لديك اختك انا شباب الحلبي. يلا تعالوا لك اخو القحبة طب قدام عين والله لديك عرضك. ولك تعالوا لك لديك اختك بالمقلوب لديك اختك مكتوب لديك اختك على اليوتيوب لديك اختك انا وايوب اختك قدام عير والله ننتف عير بخواتينك. تعالوا لك اخو الملوك حماد الدير ولك لديك اختك يا عم لديك اختك انا وشباب سلقين لاصلك السختك بطارتين. ولك تعالوا لك اخو الكرة ولك لديك اختك انا والسبع لديك اختك وصلح بكس اختك الدبع لديك اختك طلع من كس اختك النبع. ولك اخو الكرة اختك جت لزق بالعير والله ينتف عير بخواتينك انت كلك فرخ بعيرة الملخ على جراميط خواتك. ولك اخو الموالي ولك لديك اختك انا وضباطي لديك اختك انا والعراقي لديك اختك على بلاطي لديك اختك وصلح بكس اختك الخياطة. ولك اخو القحبة اخو الديرية والله لصلح كسكوس اختك يا اخو الملوكي حماد الديري انه انت ما انا بمستوى عيري. اختك والله لبخوشة تبخيش يا اخو الملوكي. تعالوا لك اخو الملك احمد ديري ولك لنيك اختك ونسهر الليل لنيك اختك نص الدير وشخل لك على كسكوس اختها وطعمية حتى القير وعلى شراميط خواتك. ولك اخو الملوكي اسمع وركز انه اختك ما من مستوى عير وانا ما بعبر فريخات، واختك وقت بتحكي على المايك تشد لي حناكي لانه كس اختك عم يطلع بزاق من كسها. فما اقول لك اخو الدقر اخو المعاني يلا اقبعوا ايري بشرفك شو انك فرخ اخو مليوكي.